السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا البارتي ديال الكور بالنسبة لي ماتريس. وصلنا لا ميثود الثانية كيفاش نحسبوا لو انفيرس. الوغ شفنا لا ميثود الأولى وهي ميثود دو غوس، شفنا فيها هاد ليكزومبل. يعني كانت عندنا هاد لا ماتريس ا كنجيبو حداها ماتريس ايدونتيت وكنقلبوها، يعني ماتريس ا كنحولوها ماتريس ايدونتيت اوتوماتيكمون كيعطينا لو انفيرس. وهادشي شفناه في الحصه الفايته، هادشي اللي شفنا في الحصه الفايته. هاد لو ميثود كيفاش لقينا من هنا لهنا، كيفاش لقينا الانفيرس ديال موانزا بلا تيوريم دو غوس. سي تري بيان. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا تيوريم جديده صافي باستخدام لا كوماتريس. صافي الشباب، دونك قبل ما اننا نشوفوا هاد التيوريم خاصنا نشوفوا بعض الاشياء اللي نحتاجوها في هاد لا تيوريم هادي. الوغ تبعوا معايا. سواء une matrice carrée, on a appelé cofacteur de la place IJ dont A on noté. يعني في هذا l'exemple هذا هنايا نوطينا سي اي جي. سي لا نومبر سي اي جي. شكون هو سي اي جي؟ هو لو كونفاكتور. صافي الكونفاكتور ديال لا بلاس اي جي. صافي ناقص كيساوي لنا ناقص واحد اس اي بلس جي. هذه سي لا غولاسيون، يعني القاعده ديال الاشارات. راه شفناها القاعده ديال الاشارات، ركز معايا هادشي غنشوفوه في ليكزومبل باش تفهموه مزيان. فوالا ديتيرمينون ديال ا اي جي، ياك ديتيرمينون ديال لي كونفيسيون اللي عندنا تما في لي ماتريس. صافي مزيان. الوغ نفهموا هاد البارتي الاولى. صافي الشباب نطبقوها على هاد لا ماتريس هادي. الوغ شوفوا معايا مزيان. دابا انا عندي هاد الماتريس هي ا، فيها جوج، فيها ربعة، فيها واحد ناقص واحد، واحد ناقص واحد، واحد ربعة صفر. مزيان. إلا قلت لك أنا هاد لا ماتريس شحال فيها من كونفاكتور، شحال فيها من كونفاكتور؟ غتقول لي فيها عدد لي كونفاكتور هما عدد لي كونفيسيون. يعني هنايا عندك 3 في 3 يعني 9، دونك 9 ديال لو كونفيسيون، دونك خاصو يكون عندنا 9 ديال لو كونفاكتور. سي تري بيان. مزيان. الوغ انا بغيت نعرف شكون هو لا كونفاكتور دو لا بلاص اي، يعني كونفاكتور دو لا بلاص واحد واحد. يعني اي عوضتها بواحد وجي عوضتها بواحد. مزيان. يعني ديال هاد البلاصه هادي. مزيان. بغيت نعرف لا كونفاكتور ديالها. صافي تبع معايا. لا كونفاكتور ديال هاد البلاصه شكون هي؟ هي لا ديتيرمينون ديال ا اي جي. يعني هي ديتيرمينون ديال، دونك نحيدوها هنايا نكتبوها، هي لا ديتيرمينون. هذه هي لا ماتريس ا الشباب، لا ديتيرمينون ديال لا ماتريس ا ولكن في اي جي، يعني واحد واحد. صافي الشباب مزيان. شكون هي لا ديتيرمينون في ا واحد واحد؟ هي ديتيرمينون ديال اش؟ كتمشي لا كونفيسيون واحد واحد، هو هذا هو لا كونفيسيون واحد واحد، هو هذا اللي دورت عليه. سي سامبلومون كتخبي لو كولون لا لين ديالهم. يعني هذا لو كولون كنخبيوه، ها هو مشى، لا لين ديال جوج كنخبيوه، وحتى لو كولون ديال جوج كنخبيوه. دونك كيبقى لنا هاد ديتيرمينون ديال هاد لي ماتريس دو فوا دو اللي عندنا هنايا هي واحد ناقص واحد ربعة صفر. هذيك الشباب صفر. مزيان. الوغ هنايا قاعده الاشارات كما كنعرفوا موان بلس موان اكسيتيرا، راه شرحناها لكم. هنا تعطينا بلس لان ناقص واحد اي شحال هو واحد، بلس جي هي واحد، يعني لا لين الاول ولا كولون الاول، واحد زائد واحد هي جوج، جوج اس ناقص واحد هي واحد الشباب، يعني تعطينا واحد. صافي الشباب سي تري بيان. يعني انها، يعني ان هذا هو كيتسمى سي واحد واحد. هذا هو كيتسمى لو كونفاكتور ديال لا بلاص واحد واحد. نتمنى انكم فهمتوها. صافي الشباب سي بيان. الوغ غنمحيو هادشي. الوغ شوفوا معايا وركز معايا مزيان. الوغ نشوفوا لا ديفينيسيون الثانيه اش كيقولك. on a appelé le comatrice de A de la matrice carrée de ordre indéfini par هاد الكتابه. الوغ شنو كيرمزوا لها؟ كوماتريس. اما البروف كيرمزها هكا كوم ا، يعني كوماتريس ديال لا ماتريس ا، او كيدير لك هكا سي كبيره ويحط لك ا. هذا كيتعنى كوماتريس دو ا. اشنو كدير في هاد لا كوماتريس دو ا؟ كتجمع كاع دوك لو كونفاكتور اللي عندك كاملين وكيعطيوك واحد لا ماتريس. هذيك هي كتسمى كوماتريس. سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. صافي الشباب نحاولوا نلقاو لا كوماتريس ديال ا.
صافي مزيان. نكتبو هنايا كوماتريس، ها هي لا كوماتريس دو ا سي ا. مزيان. شنو كتساوي لنا؟ مزيان. غنمشيو لا كوماتريس ديال سي واحد واحد واحد، يعني غادي نغطيو هاد لاني، نغطيو هاد لاني، نغطيو لا كولون، تبقى لنا هادي. يعني ها هي واحد ناقص واحد 4 صفر، ها هي لا كوماتريس ديال واحد واحد. ولكن ما تنساش الاشاره، الاشاره هنايا عندنا ناقص واحد اس جوج يعني واحد، يعني بلس. راه باينه قاعده الاشاره تكون بلس موان بلس اكسيتيرا. هنا موان بلس موان بلس موان، وهنايا تكون بلس موان بلس. وحنا ماشيين الا كانت اس 4 كدير هنايا موان وهنا بلس وهنا موان وهنا عاوتاني بلس اكسيتيرا. صافي الشباب، قاعده الاشاره راه باينه. صافي مزيان. الوغ شوف معايا، الوغ هادي ديال سي واحد واحد. الوغ نشوفو ديال سي واحد جوج هنايا. سي واحد جوج شنو غادي نديرو في سي واحد جوج؟ ها هي سي واحد جوج هي هادي. اشنو غادي نغطيو؟ غنغطيو لا لين وغنغطيو لا كولون. شحال غتعطينا الشباب؟ غتعطينا ديتيرمينو. غنغطيو هذا ونغطيو هذا، غتعطينا ناقص واحد ناقص واحد. دونك حنا شنو غطينا؟ هذا مع هاد الوسطاني، يعني غتعطينا واحد صفر. صافي مزيان. هاكا كنمشيو للاخرى، غنغطيو الواحد. هنا غطينا واحد مع هذا، دونك غتبقى لنا لا ديتيرمينون ديال ناقص واحد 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 4. سي تري بيان. لا ميم شوز هنايا عاوتاني، غنمشيو لناقص واحد. ها هي غطينا ناقص واحد، ناقص واحد مع هذا مع هاد لا كولون، لا لين لا كولون 1 ولا لين 2. يعني شنو غتعطينا؟ غتعطينا 4 واحد. ها هي 4 واحد 4 صفر. مزيان. لا ميم شوز هنايا، غنغطيو ديال واحد، يعني واحد مع هاد لا كولون الجوج، يعني اش عطينا؟ جوج واحد واحد صفر. جوج واحد واحد صفر. مزيان. لا ميم شوز غنغطيوها التالي. شحال يعطينا؟ جوج 4 واحد 4. جوج 4 واحد 4. مزيان. احنا ماشيين مزيان، شي سامبلومون هادشي راه بسيط. كنغطيو عاوتاني هذا ياك مع هاد لا كولون الاول، كيبقى لنا 4 واحد واحد ناقص واحد. غنغطيو عاوتاني لا كولون الجوج، غتبقى لنا جوج ناقص واحد واحد ناقص واحد. مزيان ياك بعدا. ها هي جوج واحد ناقص وي. غنغطيو لا كولون الاخير الثالث، غتبقى لنا جوج 4. غتبقى لنا جوج 4. سي تري بيان. غطينا واحد جوج 4 وناقص واحد وواحد. سي بيان. دابا حنايا مزيان، حنايا حددنا كما كتلاحظوا، حددنا لا كوماتريس ديالنا. دابا خاصنا نحسبوها. مزيان. شوف معايا مزيان. الو نحسبوها نيسيني. واحد صفر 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 ناقص 4 في ناقص واحد. 4 في ناقص واحد هي ناقص 4 في الناقص يعني 4. يعني هادي اش تعطينا؟ غتعطينا بلس 4. احنا حيدنا تعطينا بلس 4. حنا عيد ما كفاتناش البلاصه، اما نتوما كتبوا هنا سي ان كذا في الامتحان، كتبوا له هكا صعيب باش تعرف انكم فاهمين ضابطين المسائل ديالكم. صافي 4. سي تري بيان. لا ميم شوز هنا، ناقص واحد في صفر صفر، ناقص واحد في ناقص واحد هي ناقص واحد مع الناقص شحال تعطيك؟ يعني زائد واحد. وهذا الناقص ما تنساوهاش، يعني تعطينا ناقص واحد. مزيان. حنا ماشيين مزيان، يعني ناقص واحد. مزيان. غنشوفوا الاخرى. ناقص واحد في 4 يعني ناقص 4. مزيان. ناقص شحال؟ واحد في واحد يعني واحد. ناقص 4 مع ناقص واحد هي ناقص 5. عندنا البلس يعني 5. ناقص 5 لان عندنا البلس، غتبقى ناقص 5. سي تري بيان. غنمشيو للسطر الثاني. الوغ 4 في صفر صفر ناقص 4 في واحد 4. مزيان. كلشي راه اس ناقص، ما تنساوش هاد الناقص هادي. ناقص 4 مع الناقص هادي تعطينا بلس 4 الشباب. مزيان. بلس 4 بلس 4. مزيان. غنمشيو عاوتاني جوج في صفر صفر ناقص واحد في واحد واحد، يعني ناقص واحد مع البلس يعني تبقى لنا ناقص واحد الشباب. صافي، يعني هادشي راه باين. صافي. الوغ هنايا جوج في 4 يعني 8 ناقص 4 في واحد 4، يعني شحال غتعطينا؟ غتعطينا 4. ها هي 4، ولكن هنا راه كاين الموان، يعني غتعطينا الناقص. مزيان. يعني موان 4، لان شحال من واحد كينسى ديك الموان في الحساب. صافي ما تنساوهاش. 4 في واحد يعني ناقص 4،
ياك ناقص واحد في واحد واحد، ان ناقص خمسة باينة مزيان، ناقص خمسة مزيان. نمشيو لهنايا جوج في هذا ناقص جوج ناقص واحد في واحد ناقص واحد، يعني هنا تعطيك زائد واحد مزيان. جوج مع هادي غتعطينا ناقص واحد، وهنا ناقص يعني زائد واحد ياك بعدا، يعني هنا تعطينا بلس ان، نحيدوها تعطينا بلس ان لان كاين ناقص غير لنا الاشاره. جوج في واحد جوج ناقص ربعة في هذاك ناقص ربعة، ناقص مع ناقص تولي زائد، ربعة هادي ستة، البلس ما تجي اثر يعني بلس ستة مزيان. حتى الان كلشي مزيان. دابا حسبنا لا كوماتريس ديال لا ماتريس نتمنى انكم فهمتوا لا كوماتريس كيفاش كنحسبوها، بسيط بزاف مزيان. الوغ دابا كيفاش غنحسبوا لو انفيرس، لو انفيرس ديال ديال لا ماتريس باينه، علاقه بسيطه، كتحط واحد على لا ديتيرمينون دو تقول لي ديتيرمينون دو كاينه لتحت، دونك عاديه لان ديتيرمينون دو امبوسيبل انها تساوي لنا صفر. الا ساوات لنا ديتيرمينون دو ساوات لنا صفر، دونك كنستنتجوا ان ما عندهاش اصلا الانفيرس صافي. ولكن حيت كاينه حيت غنحسبوا الانفيرس دونك راه عندها، يعني كيخالف الصفر، دونك انا غندير واحد على ديتيرمينون دو فوا اش فوا لا ترانسبوزي ديال لا كوماتريس ديال كتحسب لا كوماتريس كدير لها ترانسبوزي وكتضربها في واحد على ديتيرمينون كتعطيك الانفيرس صافي. ها حنا حسبنا لا كوماتريس سي دابا نحسبوا ترانسبوزي ديالها. لا ترانسبوزي ديالها هي واحد على تي. شكون هو الترانسبوزي؟ راه شفناه، هو المقلوب، هو لا لين كيرجع لا كولون، كولون كيرجع لا لين، يعني هذا عندنا لين غادي يرجع كولون، ها هو. دونك نصغروا شويه هاد لا ماتريس كبرناها، دونك هاد لا لين ترجع كولون، غترجع 4 ناقص 1 ناقص 5، وهاد لا لين جوج غادي يرجع كولون جوج، يعني غتولي 4 ناقص 1 ناقص 4. وهاد الكولون الثالث، هاد لا لين الثالث رجع كولون الثالث، يعني ناقص 5 1 6. هذه هي ترانسبوزي صاحبي صافي. حنا درنا ترانسبوزي. دابا اش غنديرو؟ خاصنا ضروري نحسبوا الديتيرمينو مزيان. الديتيرمينو ديال مزيان. الديتيرمينو ديال كنحاولوا نختاروا اشنو؟ كنختاروا لا لين، دونك كنحسبوا ديتيرمينو ديال يعني كيساوي لنا الديتيرمينو كنديروا له هكا هي جوج 4 1 ناقص 1 1 ناقص 1 1 4 0. سي تري بيان. تبع معايا لا ديتيرمينو كنختاروا اي لا لين اي كولون بغينا اللي بغينا، كنختاروا اللي فيه الصفرات. حنا غادي نختار هاد لا كولون الثالث اللي فيه الصفرات، هاد لا لين الثالث عفوا اللي فيه الصفرات. سي بيان. يلا نحسبوا الديتيرمينون ديال هادي شحال تساوي لنا. سي بيان. شنو كتساوي لنا؟ دونك هنايا ما تنساش جدول الاشارات عندك هنايا باش نقادو المسائل. عندك هنايا بلس موان، نخرجوها برا، هي بلس موان بلس، يعني هذه تكون بلس وهذه موان وهذه بلس مزيان. الوغ يعني هنايا نديرو بلس اشنو عندنا سي تري بيان. الوغ غنغطيو هذا الشباب، شوفوا معايا نغطيوها مع هذا. اش غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى لنا ديتيرمينون ديال 4 1 1 ناقص 1 مزيان. الطرف الثاني راه ناقص، ما تنساوهاش، ناقص 4 هكا مزيان. ها هي نغطيو هادي، هنا تعطينا جوج 1 ناقص 1 ناقص 1. سي بيان. الاخرى علاش ما درناش صفر في اي ديتيرمينون صافي تعطيك صفر صافي. دونك هنايا بلس 0 صافي بلس 0 لان عندنا صفر. داكشي علاش كنختاروا صفر باش اننا يسهل علينا حساب وصافي. يلا 4 في ناقص 1 يعني ناقص 4. 1 في 1 1 في 1 هي 1 هي ناقص 1 مزيان. ناقص 4 مع ناقص 1 هي ناقص 5 هكاك. ناقص 4 عامل على شحال؟ جوج في ناقص 1 يعني ناقص جوج، ناقص 1 في ناقص 1 يعني ناقص 1 مع ناقص يعني زائد 1 مزيان. هذا مع هذا يعطيك ناقص 1
في ناقص 4 ناقص 1 في ناقص 4 زائد، يعني شحال تساوي لنا؟ تساوي لنا ناقص 1. مزيان، حتى الان مزيان. لا ديتيرمينون دو ا كيساوي لنا ناقص 1. دونك ما كافياناش البلاصه الشباب، نحيدوها هنايا ونكتبوها الفوق هنايا، عقلوا عليها ناقص 1. دونك حسبنا الديتيرمينون نتاع ا لقينا كيساوي شحال؟ ناقص 1. مزيان. دابا شنو غنديرو؟ شوف معايا مزيان. الوغ دابا كلشي عندنا، دابا نطبقوا لا غولاسيون ديالنا، التيوريم ديالنا ا موان زان اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا 1 على لا ديتيرمينون دو ا هو ناقص 1 في كوماتريس ديالنا اللي حسبناها ترونسبوزي ديال لو كوماتريس. هي ترونسبوزي ديال كوماتريس هي هذه، يعني 4 ناقص 5 ناقص 1 ناقص 1 ناقص 5 ناقص 4 6. سي تري بيان. 1 على ناقص 1 يعني ناقص 1. مزيان. ناقص 1 نشروها باش نتاكدوا من هذه، يعني كلشي توت لي كونفيسيون غنضربوهم في هذاك في ناقص 1. هادشي شفنا برودوي سكالير، يعني كلشي غنضربوه في الناقص، يعني كلشي نبدلوا الاشاره هنا بلس بلس موان بلس بلس موان. اجي نتاكدوا دابا واش هذه هي هذه. ناقص 4 ناقص 4 5 1 ناقص 1 5 4 ناقص 6. يعني لا ميثود الاولى ولا ميثود الجوجه عطاتنا نفس النتيجه كما كتشوفوا سي ا موان. دونك هاد لا ميثود الجوجه هي اسهل. دونك حاولوا انكم تخدموا هاد لا ميثود الجوجه هذه لانها كتبان لي ان هي اللي بسيطه صافي. اما الميثود هذه فيها شويه ديال الخدمه صافي، تقدر انها ما تخرجكش في الاول وتعاود ثاني من الديبار اكسيتيرا. المهم في هاد لا ميثود هو انك كتخلي هذا هو الاخر اللي كتحولو واحد صافي. هاد الدياغونال ديال هاد الماتريس هو اللي خاصك تحولو واحد بالنسبه للميثود الفايته. دونك وهاد لا ميثود الجوجه ان شاء الله الوغ هادشي اللي كاين. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله نتاع الكور ديال لي ماتريس.